الله، بقى لي غير هاد الزيتون هذا نبدل ليه الماء وندير ليه الحامض. راه خالتي كتوصي وكتعاود. أميمة. اه خالتي. يا بنيتي، تبارك الله على بنيتي. كي جاتك الكوزينة وكي جاتك الدار؟ ما نقولش، ويلي على هادشي عاد تعاود. اش غديري دابا؟ شنو لقيتي؟ الدجاج؟ كلشي ناضي، كلشي هو هذا. راه عيطت ليا صوفيا. قربات. قربات ان شاء الله، ما بقى لا والو، غادي تخرج. صيفط لها السيد غادي يجيبها، والله يدير تاويل تاع الخير بنيتي. امين. راكي عارفه منير كل ما كانش خدام كل ما مشات تلقى لها مع الخدمة وداك الشيء. لا لا، صيفط لها السيد، الله عمرها دار. ما لقاش كيفاش يجي. كان ولد جارنا نيت، الله عمرها دار. ايوا صافي، درت الدجاج يترقد. صافي خالتي، كلشي هو هذاك. انت غير تحلية مع راساتك، عارفك فرحانة بشحال هادي ما شفتي. غنجبد ديك الحلوه. أييه. يلاه نستفرو نقادها. واخا. صافي، وشنو اخر تاني؟ ما بقى والو، تبداي غير الحلوة نصايبوها في الطبيصلات وغنصايب العصير واتي تتوصل ديك الساعة نعمر. لا، اتي تتوصل نيت. صافي، هادشي اللي كاين خالتي. ما خاصك والو؟ ما خاصني والو هاد الساعه. الله يحفظك ليا بنيتي. امين. والله كون ما كنتي تيا غير ما نعرف شنو ندير وشنو ندير. لا. زعما لا. الصراحة. هي خالتي انت راه والله بلاصة بنيتي الوالده. الا جابك ليا الله بحال درنك الحلال. ايوا الله يخطيك عليا. واش غنقول لك بنيتي، بغيت نوصيك واحد الوصيه. اييه. كيقول لك الوصية ما تقتل ما تحيي. هذاك الشيء اللي فهمتي؟ كاين. لا، انا صوفيا شوية عندي عصبيه، سمعتي بنيتي ولا لا؟ قبل ما تشوفي شي حركة ولا شي كلمة ما ديري في بالك والو. بالعكس يا خالتي، انا كنشوفك كيفاش كتهضر معاك، وتا منير عاود ليا عليها. انا ما عمرني ما شفتها، اول مره. بالعكس، هي راه لوستي على راسي وعلى عيني، ما نتقلق منها ما حتى شي حاجه. انا عارفك بنيتي، انا وصيتك الا عارفك مولات العقل. غيكون هاني خالتي، سيري جيبي لي الحلوة باش نصايبوها في يلا. الطباس. سير امواتي. يلا. أميمة، هيا جات صوفيا. مرحبا ألف مرحبا. دينا واحد الجارة سكنت هنايا، عيني هذه اللي محسوبة، وخويتي على بنيتي، وخويتي على الكبيدة، وخويتي على الشحيم، وخويتي على عمرة الدار. وحشتك ماما. كنت شوفي أنا لاباس عليك؟ بخير. سمحي لي يا بنيتي، ما قدرتش نمشي مع الشتا والبرد وداك الشيء، والله بنيتي ما قدرتش. سي صوفيا، نهار كبير هذا. أميمة. على السلامة، لاباس عليك؟ على سلامتك اختي، خذي لك الحلوة، خذي لك التمر. مالك اختي؟ قلت لك انا جاية سخفانه، طيح لي الطونسو، الحليب والتمر كتشربي. مع هي اصلا من صغرها ما عندهاش مع الحليب، نسيت ما قلتهاش ليك. ماشي والله مشكل. القاسم. ماشي مشكل. شكرا بنيتي اميمه. ماشي شكرا. مشكل، على سلامتك اختي، نهار كبير هذا والله. الله يسلمك. كي دايرة امي انت؟ لاباس الحمد عليك؟ لله. كي سمعت الطريق؟ الحمد لله أمي. كلشي لاباس. مزيان؟ الحمد لله. صحيحه؟ ربي كي دايرين يخليك. دوك الناس؟ لاباس الحمد لله. الله يرضي عليك. زيدوا خالتي، دخلي. دخلي اختي صوفيا، مرحبا بك. ندخل دارنا، ما كنحتاجك تقولي لي دخل. انا زعما كنبغى تكون صوفيا، الله يرضي عليك بنيتي، قولي هادو ما مش طواجين. ويلي امي، موني صامته هي وفي الاخر فطر بصله. ما كاين لا بصله لا خضرة، الله يرضي عليك. شوفي واخا كاين، الله يعمرها دار، والله القسم وكنت شوفي اشنو رافده عليا مسكينه. باينه. شوف. أمي، انت باينة حبيبتي، راك كتغطي عليها. صوفيا، غنبداو تاني داكشي اللي درتي لي في التليفون غنبداو هنايا. اختي ما عجبتنيش امي. انا لا عاجبه اخوك، عاجبه اخوك وعاجباني انا، وهز عليا اللي ما يتهز. صوفيا، واش بغيتي امك تبقى في تماره وكلشي؟ كنقول لك ماما نصيفط لك الخدامه، انت ما بغيتيش. اختي ما بغيت لا خدامه لا يحزنون، انا بغيت اختي ماط. شوف زيد زيد، حنا بقينا واقفين في الباب. زيد زيد زيد، مرحبا والف مرحبا. الله فيك. توحشت امي دارنا. ها هي داركم، ها هي داركم. كي مشيتي كي خليتيها جيتي كي لقيتيها. ايوا عاودي لي بنيتي وعاودي لي، تبارك الله والصلاة على النبي، ما شاء الله. الله ماما. تبارك الله والصلاة هادشي اللي كيعجبك. يجيك الخير يا بنيتي. حتى امي انت اللي عندي حبيبه ديالي. ربي يخليك يا تبارك بنيتي. الله عليك اختي صوفيا، غزاله تبارك الله، الله يحفظك من العين. اختي الله يحفظنا من العين. كملي يا ماما، اش كتعاودي؟ بخير؟ ماشي برد؟ اللهم لك العام كاين البرد في المغرب. الشتا تبارك الله الحمد الخير اللي لله. نزل سيدي ربي سبحانه وتعالى، ما نقولش لك حمدناك يا ربي وشكرناك. اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد. تما كاين شي برد؟ كاين شي شتا؟ الحمد لله، حنا عندنا la clim في الدار، عندنا سخونيه بخير، ما كنحسوش شي حاجة. راك عارفه ماما، ما محتاجش، خاصك تدخلي la clim باش ما يجيكش البرد. شوفي اختي، داك la clim وداك الشيء ديال هذا كله عمرت كذا بالقدام. مالك؟ لا اختي، البرد اختي ها هو دابا ان شاء الله يمشي ويجي تاتي الربيع والصيف وكل شيء. راه كاين الفخر اختي صوفيا، كنشعلوا المجمر تا تيزند وتندخلوا وتنسخنوا، والله الا لا بخير، ما كاين لا clim لا حتى شي حاجه. ويلي على الفاخر ماما. واش باغا تقتلي ليا امي ولا مالكي؟ سطيتي. تنخليه حتى تيزند مزيان عاد تندخلو للدار، مالي انا هبيله ندخلو باش يدوخ خالتي. داكشي ديال العروبية ديالكم اللي عندكم في البلاد ما تبقيش يعني حنا في كازا اختي. صوفيا، شتشربي هادي؟ انت كتقولي اش غنشرب؟ هادي خيتي هادي الشبكة كتحتت معايا، الطابله خاوية ما فهمتش. تلقي الحليب انا فيا السخفه، فين هو المسمن؟ انا جاية موحشه اختي، المسمن موحشه البغري، موحشه الكسكسو، موحشه كلشي المغربي. والله اختي حمري ليا وجهك. كلشي موجود انا دابا اختي. ان شاء الله. يلا عمري ليا اختي نوضي الطابله. سيري، الله يفرشك مرضى. فاخر قالت لك ويلي يا ماما يا ويلي، باش نعرف منير فين كان كيشوف. وانت بك اختي. ياكي. راه انا اللي جبتها اختي، انا اللي جوجتها ليه. انت اللي جوجتها. هي واش نقول لك دابا، بيني وبينك خوك خدام وانت مسافرة ونبقى انا في الدار بوحديتي. لا اختي، جبها خدامه ونخلصوا الشهر، نديروا واحد الماندا ما باش اختي تلصق ليا في خويا، ما نقبلهاش انا. لا لا اختي، ما نتيق انا في خدامات، اللهم نجيب بنت الناس ونجوجها لولدي منها. خليني نكمل لك صوفيا، غير بقيت ديني. يلاه جيت بنيتي، الله يرضي عليك بنيتي. اما حسن نجيب بنت الناس ونجوجها ومنها تولد لي وليدات ومنها تبقى حاطه راسي على راسها. راه تبارك الله وصل عبي، والله ما كتخلينا نحط يدي فيما بعد. ولكن امي انت ديري لها salaire وخليها، ماشي تغلقي خويا. ما علينا اما انت فيها عطاش، بغيت نشرب شي كاس الماء. سميتها؟ وميمه. اميمه، حد كاس الماء الله يخليك. صوفيا، نعل الشيطان، الله يرضي عليك الله بنيتي. يعلو ويخزيك. الله يرضي عليك بنيتي. اوياه صاحبتي، وصلت. كاين البرد. اش كتعاودي انت؟ يلاه الا دغيا توحشتكم. اهلا. اهلا. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لاباس عليك؟ سمحي واش لي مزيان؟ حبيبتي، بلاتي نعاود نتصل بك. بخير اخويا. الحمد لله. لاباس عليك؟ جايب تليفونك عاوتاني؟ عاوتاني ديك وحده راه مخاصمة معاك. علاش؟ ما جيتش تلاقيتي ليا في المطار، هذه اختك العزيزة عليك. ياك انا معاك في التليفون حتى وصلتي للدار. ولكن انا جيت تلقى لي، حشوم عليك. وانا ما كرهتش اختي، لكن والله شنو نقول لك، غير مع الخدمة وواحد الولد جارنا هنايا كان عنده واحد المشكل. كنظن عاودت لك الوالده. عاودات لي ماما بصح، ماشي مشكل، راه كنضحك معاك. ياك السيد اللي صيفطنا لك جابك؟ لا باخر، جابني حتى للباب وطلع لي الفاليزه حتى قدام الباب. ايوا واش بغيت لكم، كنت انا كاع ما نزلت الفاليزه ولا زدتيها الراس. باقي تشوت ما كتبدلش. ايوا واش غادي دير؟ واش كتعاود كدير؟ ça va. ماشي خدمه. الحمد لله. ça va. انت كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله. امورك هانيه؟ الحمد لله. كي جيتي الرحلة كانت مزيان؟ لا باخر الحمد لله، tranquille. ايوا مزيان، لا داكشي اللي بغينا. ربي يخليك. ضيفوك هاد الناس، داروا لك شي حاجة ولا ميكو عليك؟ لا بخير، كليت الحمد لله. راك عارف ماما مسكينه الله يخليها لينا كتهلا فينا. ايوا شحال عندنا منك صوفيا؟ عندنا غير وحده. الله يخليك اخويا العزيز. مرحبا بك. بارك الله فيك. ايوا انا غادي نبدل حوايجي ونجي نجلس مع اختي العزيزة باش تعاود ليا كلشي. صافي، راه عارفك ما كتزقل حتى شي حاجه. هاد المدة كلها خصك تحطيها ليا. ضروري يكون هاني. صافي. صافي، توحشنا نقرقبو الناب. ضروري ياك. صافي اخويا العزيز، كمل الهضرة مع صاحبتي. الله يخليك جلسي ليا بنيتي. كلشي كاين، داكشي اللي كيعجبك. لا لا الله. باش ما تقوليش راه اني ناسياك، هاي الرويحه اللي باغا، شتي؟ زوينه. زوينة زوينه، هذه ديالك حبيبتي. ديالي، شكرا. هذه ديال بنت عمتي، وصاتني عليها، كطلب وتزاوك. واخا هكا كاين، واخا ما كيعرفوناش. واش غنقول لك، طلباتني عليها، حشمت قدام حشمتك. الناس. مالا سيري سيري، خلي داك الجمر داك تاكل كان ونعاود ليك. اويلي. هانت بنيتي، شوف. ديال اميره العرب، زوينه. زوينه، هاك هذه ديال بنت اختك. لا، ديال بنت خالتي، ويلي ديال فتيحه، بغيتها تقلق. زوينه. هذه ديالي، ولكن ماشي مشكل. انا نعطيها. لا. امي. وسناء ما جبت لها حتى شي حاجه، عطيها هذه ديال original. oui. صافي. سمحي لي غنقمشك. صافي. ها هو المخور اللي بغيتي. فين خالتي هذيك اللون ليموني واعر. الا عجبك مرحبا بنتي. لا لا، عجبها، عطينا ديك القندوره امي مينا، صافي اطلع لي الدم. خذي هذا، هو جايبه لك هذه. خالتي. زيدي. امي. اللون زوين. عجبك خذيه، ما عجبكش نعطيه لخالتي. لا اويلي، اري من خالتك ولا ما خالتك، ماني انا ماشي امك وخالتك وجدك وعمتك. عمتي عمر هاد دار. العباية فن اختي صوفيا، عرفتي في الكحل بزيف. والله الا لا مخير. حرير هذا ياك. حبيبه دابا هادشي راه غالي حبيبه. هادي ديالك ماما، العباية اللي وصلتيني عليها هاي جبت لك من الحج. هذا توب فصليه وخيطيه كيما بغيتي. نعطي الاميمة. قولي على اميمة. عاري عاري امي عاري بنيتي عاري. شدي خالتي راه جابت لي هذه، الله يخلف عليك اختي صوفيا زوينة. انا عارفاك يا بنيتي قنوعه. حتى اللون زوين الله يخلف عليك. الله يرضي عليك يا بنيتي. جات معاك ويلي كتبغي بحال شي وريضه. زوينة حتى اللون ديالها زوين. هي وريضه خويا. جات معاك. ايوا عجبك الكادوات؟ الله يخلف عليك يا بنيتي. المهم الله يكثر خيرك يا هادو بنيتي. اختي صوفيا انت حيدي على يديك. والله بغيت. اش غتشوف امي؟ ما راكي اختي مشوكه كلشي الذهب. لا ها انت بغات تشوف زعما كاين. زوينين تبارك ها الله. انت. حتى هاد المكانة ذهب. حتى هي ذهب. تكون اختي ساويه. واش كتعرف الذهب ديال الامارات كيكون غالي. وغا هنا الذهب عندنا ودار كرون بقى غاتو في الامارات. فاش كنا خرجنا القيصريه سولنا على ديك السلسلة قالتي شحال طلعت. وقالت لخالتي كل مرة ندير هذاك الدايبي 1000 ريال، مرة 3000، مرة 4000، وانت خالتي عكستي ليا. يا ندمت والله حتى ندمت. وانت ما تقعدي سيري جيبي حيدي من حدا سيري جيبي شي عصير. واخا. سيري اختي نوض سيري. بنيتي نوض، هاك دي معاك هاد الشي بنيتي. لا خلي اختي سيري اختي. السلام. وعليكم السلام. منين لاباس؟ الحمد لله، انت مزيان؟ لاباس الحمد لله. شتك ما خدامش منين جيتي وانت داخل البيت، ما جلستي معنا ما درتي شي حاجة. وعييت شوية وبغيت نرتاح كنتفرج في التلفازه. ايوا مزيان، قولي تبغي شي حاجة نوجدها لك؟ لا ما بغيت والو هاد الساعة. وانت بغيتي شي حاجة؟ لا ما بغيت والو. ياك ما تبغي نجمع لك الحوايج تمشي للحمام، راه هذا هو النهار اللي كتمشي فيه للحمام، النهار ديال ال repos ديالك. وانت هذا هو النهار فاش كتمشي تشوفي داركم، ما تمشيش عند مالي داركم؟ وراك عارف دابا الطريق بعيدة، ولا مشيت خصني نجلس واحد السويمينه بحال هكاك، وخالتي ما يمكنش نخليها بوحديتها، وصوفيا عاد جات وما يمكنش. لا شوفي غير سيري سيري وارتاحي ليا مع راسك وخذي راحتك، شوفي مالي داركم يشبعوا منك وانت تشبعي منهم. اويلي بغيتي صوفيا تقلق تقول راه شافتني جيت ومشات خوات الدار. وانا صوفيا مسوقه لك. ها؟ لا والو ما قلت والو. ولا راه جات حشومه، ما يمكنش ليا انا نمشي ونخلي اختك يلاه جات. شوف شنو جابت لي زوينة هادي في هاد اللون. زوينة دايرة بحال نايضه في الارض. ها؟ والو والو زوينة هاد اللون. هو هذاك. زوينة هاد الفيلم. اودي كلشي زوين، فهمتي اللي خايبة. سمعتك شنو قلتي، بزاف عليك انا خايبة. قد كتسمعي غير اللي بغيتي وقت ما بغيتي. سير سير. واخا لالا وشوفي شوفي شو بقيتي سيري فيها لداركم، شوفي مالين داركم. وماشي دابا خلي شوية بعدا، خليها غير خصك بعدا تسخن بلاصتها، وهادي تي الا مشيت ماشي مشكل. واخا لالا دايرة شي غدا؟ ها هو الطاجين تيطيب. انت ديما قهرتيني بهاد الطواجن هادو، كل نهار الطاجين. وراه خصك اللي تشهاتو. واخا لالا نوضي نوضي جيبي شي كاس الماء نوضي. واخا. الله عرفتي الهوا ديال المغرب اخويا زوين والله ما كاين بحال. صحابي بحال الهوا تما تما غشوم. قهرتنا الرطوبة. اودي شوفي شي الناس اللي كتمشي كتغرب من بلادها والله الا كتخلي بزاف ديال الحوايج اللي هي زوينة، رغم انه كاينه فلوس كاينه خدمة كاينه شي حويجات اللي ما كايناش هنا، ولكن الجو ديال المغرب ما تلقاه حتى بلاصة. والله الا كنتوحشوا الصراحة، والماكله كلشي على الماكلة ياك. كلشي على اليمنية. كنت كنتفرج واحد البرنامج هادي واحد اليومين. واحد الصحفي سول واحد اللاعب ديال الكره ويقول شنو كيعجبك في المغرب، قال ليه الماكلة. الماكلة. مسكين. وفعلا بصح بصح داكشي اللي كاين اخويا. قول لي اخويا بغيت نقول لك واحد الهضرة ونسولك وما ديرهاش مني قلة الصواب. يا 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 على قلة الصواب، انت وليتي كتعرفي قلة الصواب. واخا لا قولي انت، قولي كلشي انت، ما الله يكبر انت لا حرج عليك. هذيك المرة اللي تزوجتي بها بغيت نعرف فين كانوا كيشوفوا عينيك، واش انت منير ديال هذيك خيتي؟ واش غادي نقول لك، واش زعما انا باغيها وراكي عارفه امك الوالدة ما قدرتش نخسر ليها وصافي. لا منير واش خسرش لامي وتخسر انت حياتك؟ عرفتي صمتي تعيتي وفطرتي ببصله، راه لا علاقة لا علاقة. داك النهار كنقول لها la crème قلت لي الفاخر، اش هذا المستوى، اش هذا الاسلوب طحتي فيه؟ واش غادي نقول لك اختي صوفيا، خليها على الله وصافي. الحمد لله جا شي حد اللي زعمني واللي وراه اخويا راه ماشي غنزعمك، انا راه معاك. انا راه انت خصك شي وحده تكون قارية قد المستوى ديالك قد الخدمة ديالك، انت كعرف راسك فين واصل. ما غاديش تاخذ وحده عروبيه جاية من البلاد فرحه البصله، ما كدوش ما كتبدل. واش اخويا كي كدير معاها؟ كيفاش كتهضر معاها؟ كيفاش كتعيش مع حياتك الزوجية؟ بغيت غنفهم. ما كنهضرها ما كنكلمها، كتفهم كنقول والو. النهار كله وانا خارج. اخويا من الاحسن انا بحال هادي كنكش راجل، انا ما نقدرش نصبح عليها مع الصباح. اويلي اخويا ريحتي الدل. واخا لالا واخا ماشي مشكل، انا غادي نشوف كيفاش غادي ندير لهذا الشيء ونحاول نتفك منها. واخويا لكن انت غتعاونيني، ضروري. شوفي لي امك. ما تخممش، خلي الوالد عليا، واخا شوية كتعرفها كتعصب ولكن ما عنديش. واخا لالا. اش كديري انت؟ جالسة كنتفرج في واحد الفيلم كيبدا دابا مع الوحدة، زوين. مزيان والله لا مزيان. امي جالسة كتضرب في التوامر في الكوزينة وانت جالسة كتفرجي ليا في الافلام. لا راه جمعت الدار وصلت الماعن وكلشي غير الغدا، قالت لي خالتي انا غنديرو غير سيري ترتاح. اسمعي لالا نقول لك واحد الحاجة، الله يرحم لك الوالدين ديريها في بالك. انا راه ما جبتكش انا باش جلستي تتفرجي ليا في الافلام، انا راه جبتك انا باش تعاوني امي. اصلا انت الا ما غاديش تجي باش تعاوني امي وتضربي تماره، علاش غادي تجي لعندي؟ على زينك، على مستواك الثقافي، على فلوسك، على علاش؟ اولا منى شنو درت لك؟ درت لك شي حاجة؟ ما عمرك ما هضرتي معايا بحال هكا، حرام عليك. انا نتسناك عاد ديري ليا، انا بزاف عليك باش ديري ليا، انا ندير لك وندير العشرة من كرانك. وانا ما درت لك والو، علاش كتغوت عليا بحال هكا؟ نوضي لالا للكوزينه، نوضي صايبي الغدا ونوضي شوفي شنو غادي ديري، ولا غير حملتي صافي قلت وقيلا صافي راني وليت انا هي اللي شاده كلشي، راه ما نعقل عليك لا انت لا داكشي اللي في كرشك. لا انا ما كاع ما تنقول بحال هكا، انا راه قلت لك جمعت الدار وسيقت وصلت الماعن وخالتي قالت لي سيري بنتي قلتي ترتاحي انا غندير الغدي وصافي، هادشي اللي كاين. امي راه عندها 70 عام في عمرها، ماشي هي اللي غادي تنوض تبدا تصايب في الغدا وفي الزمر. واختي راه جات غير ضيفه، ما غتسنيهاش تخدم عليك، واصلا لالاك عليك. وانا ما عمر اختك صوفيا هزات الكاس معانا، انا ما تنقول لها حتى شي حاجة، صافي على الغدا انا نوض نشوف. شنو غتشوفي؟ ويلا تمشي تقعدي. دابا بشوية عندك تضربني ولا شي حاجة، ما انا وانا نضربك انت راه مضروبة من عند الله، انت راه مضروبة من عند الله. بنادم هذيك كي دايرة، البشر ديال جوج دريال، البشر ديال الكيلو. نوضي تقعدي، نوضي تقعدي، غادي نضرب، نوضي تقعدي لواحد غادي تفو غادي تحسبي عليا. ماشي نصوبها. أميمة يديك ما أميمة مع صوفيا. أميمة مالكي؟ ياك ما كاين باس بنتي. خالتي ولدك ضربني، عمر ما عطى لي يدو، ضربني وجا كيغوت عليا. منير ضربك انتيا؟ علاش؟ والو ياك خالتي انت اللي سيري قلتي انا ندير الغدا، انا جمعت الدار غسلت الماعن سيقت. قالك علاش انت جالسة وامي في الكوزينة لا حتى حملتي بغيتي تلعبي علينا العشرة وجلستي عارفه بشي كلام ما تسمعوش وبقى كيضربني لوجهي. وزيد ماشي سوقو، وهاد الشغل شغل العيالات والكوزينه ديال العيالات، هو اش دخلوا لهاد الشيء هذا كامل؟ يعني ما عمره ما تدخل في هاد الشيء هذا. انت كتشوفي يا خالتي انا ما درت لي حتى شي حاجة. الله يرضي عليك بنيتي، الله يرضي عليك، الا ما مسحها فيا بنيتي، الله يرضي عليك. امي نشكر وقيلا معصب مع الخدمة ولا شي حاجة ولا هادي ولا هادي. الله يرضي عليك بنيتي. هادشي ديك النهار ياس ما لقاش فيني بلاصتي الطوموبيل، لقى بلاصتو عامرة، شوف اش دار مع العساس. يلا عفو مو وما يجبد. توليت انا كنقول للعساس من البالكو على العرا وليدي لا ما هادي. صافي بنيتي الله يرضي صافي عليك. يا خالتي. ما عمرو ما دار هكايا. انا حتى اول مرة برا ندوز على وجهي. الله يرضي عليك امي، بحال ضربتك هنايا، ولا راه ما عمرني ما نضربك بنيتي. وزيدون انا غنتلاقى معاه وغنهضر معاه. داك الشغل الكوزينة ما هو شغله، ما هو سوقه، هو راجل جاي من الخدمة يمشي برك يرتاح تيوجد ليه ما ياكل. صافي صافي بنيتي الله يرضي. يلا نوض امي غسلي وجهك سمعتي وارتاحي انت كاع ما تدخليش الكوزينة بنيتي، انا اللي غندخل ليها. صافي صافي الله يرضي عليك امي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. دابا اش غندير؟ ما حيتي صوفيا معاها، ها هو انا حتى هو معاها، كاين الدنيا كي غندير ليها؟ راه هزاني راه هزاني، اش غندير ليها؟ يا ودي خصك تبدلي الطلامطه. خلينا من الطلامط، الله يرضي عليك بنيتي وعطيني عقلك. انا تبارك الله قول لي محشوماش عليك. مالي مالي درت هذيك الحالة اللي درتي ديك السيدة حرشتي على خوك وناض ليها ودار ليها ودار ليها. انا عارفه هادشي كله اللي ناض من تحت راسك. ياك امي؟ اييه. تحت راسي انا. بنتي والدها وعارفاك. شوفي خويا حل عينيه، عارف راسو هذيك ماشي من مستواها امي، وكانت مستوى ما غاديش يدير لها اصلا ديك الحالة. تبغيش انا نعرف علي ناض كيقول من مستوى من مستوى، راه حنا كاع بشر، راه حنا كاع خلقنا الله، وراه داكشي اللي قسم الله. دابا انتيا تبغي طيحي في هذا الموقف بحال هكايا ويطرى لك هذا الشيء؟ انا لا، الله ينجيني دابا بحال هادي ما دايرة. بحالاش. وانا نقول لك بنيتي الله يرضي عليك، هذيك بنت الناس راه انا اللي جبتها وانا اللي جوجتها لخوك، وزيدوا من هادشي كله راه هز عليا حمل ثقيل في الدار. امي واش تبغى تخرجي على الدري والسيد ما حاملها ما قابل. انا دويت معاه جوج كلمات عرفت السيد بانه مغتصب في حياته. لا لا، دخلي على سوق راسك، دخلي على سوق راسك بنيتي. ملي جيتي انت عاد بداو المشاكل، كنا هانيين، كنا سمن على عسل، كانت هي من هكا وانا من هكا، وخوك خدام تبارك الله صلى عليه كيجيب لينا طريف الخبز ما ناكلو، وكنجيو كناكلو عانين بخير وعلى خير، كاين لا مشاكل لا والو. عاد جيتي انت يا بنتي بديتي تزنيني على ودني، لا ماشي من مستواك لا من هادي، تحبيني انا ساكته ما تسامعاش. ياك امي دابا ضغطتي فيا انا اللي بنتك، بنت كرشك وهو ولد كرشك، ونجي مفضلة علينا برانيه علينا حنا انا ولا حنا ولي ولادك. انا ما قلتش لك مفضلة عليك، انا بغيت نقول لك بنيتي راه ديك بنت الناس راه الله يعمرها دار، اما حسن وكون جابها هو ديال راسو، ولا انت قلبتي لي على شي وحده اللي بغيتيها تزوج وجبتيها لي ونوضت لينا هنا شطماطه وليت مجريه عليا، تبغيها انت؟ لا لا ما تجريش كاع. لا. بنات اليوم الله يعمرها دار. اييه. هذيك الشرا حنا جبتيها. شوفي انا اللي عرفتها وانا اللي جبتها وانا اللي عارفاها. الله يرضي عليك بنيتي، الله يرضي عليك بنيتي من امي، خرجي هاد السوق خلينا بنيتي هاني، الله يرضي عليك، هادشي اللي كنقول لك. انا هانيه امي. صافي صافي. الله يرحم لك الوالدين. واخا نبدلو الطلامطه. نبدلو الطلامه. صافي. يا الا قدرت عليهم نوضي تبدليهم انت نيت. نبدلهم انا نيتهم. خليتك منك ليها. الله يهديك، الله يهديك، الله يرد بك بنيتي، الله يهديك. صحابني زعما ما عيقاش بيا اللي دارت لي صداع مع منير تضربني. زوين هاد الريحة ما عرفت سميتها. نتمتع يلا نوريها. عندي داكشي غير الغالي، ها العكوره، ها ما نديرش دابا العكر هذا غناخذو ما عرفتش ديالاش هادشي. او لا لا، اش كديري لي اختي صافي؟ اش كرحتي شاشيتي لي الريحة ديال الغالية؟ واش انتي مسكتي ولا مالكي؟ ومالي انا ما عليش الله ندير ريحه. شفاره مع راسك، شفاره الريحة ماشي ديالك. ما شفاراش انا، كتعجبني ريحه الريحة مع كنتوحم، شميتها عجباتني وانا ندير رشيت منها. مالك؟ لا لا، توحمي على راسي لداركم، توحمي على امك، توحميش علينا حنايا، والرويحه غاليين عليك. سمعتيني اخر مرة تحكي لي صاكي الشفاره الاخرى. مالي شنو درت؟ هزيت غير الريحة رشيت واحد جوج رشات ما فتهمش. جوج رشات، كل رشه 70000 ريال حبيبتي، كتمرقيش. مالي شاريه بارطما. بورتما سيري العروبية سيري تمرقي. واش اختي انت غتبقاي تلاصقي تسحبي راسك؟ دابا حملتي تسحبي تلصقي في خويا، خويا ما باغيكش، جوج كلمات راه يقدر يطلقك بهذيك الكرش. وانا راه عاقه بكشي اللي حرجتي حتى جا ضربني، وانت اللي دخلتي سوسة من نهار اللي جيتي. صحتي اختي. المهم بعدا لا حرجتو هو ما حاملكش، يعني عطاني الطوع، استجوب ليا، مشى معايا في الخط. كون كان باغي غيقول لي لا هذيك راه مرتي دخلي سوق راسك، ولكن قال لي اييه اختي حليتي لي عيني عاد وليت كنشوف. وراه شكل قيمة راسك. جيتي معايا غالعي، غادي نبقى لك والو، غادي تمشي ونرجع انا وخالتي وراجلي كما كنا السمن على عسل، غادي نبقى لك والو تمشي بحالاتي. من شاء الله ما نخرج من الدار حتى فرتك لك الشمل، وعقلي على هضرتي. اختي انا اش بيني وبينك؟ عطيني الثقة، راه عمرني صرفت فيك شي حاجة ديال العيب. اختي ما حملتكش، ما دزيش لي اختي من هنا، حالتك وياك وعطني جاي مورا الشمس، قديمة موديل قديم l'ancien. تو على مالك كي دايرة. استر شنو راه طرطق بديك العياقه. ريحه كاك ب70000 ريال شاريه ارض. بلاتي نوري ديك العروبية مش قد الرجلين، قالت لك حتى هي ولا تهز ليا في الرويح وتخول ليا باش نقلب على هاد الماريو ونشوف اشنو فيه. مزيان تبارك الله. السيدة جاية من الجبل وشاري لها خويا هاد الحوايج كاملين. بغا يمك نلقاو لك هاد الحوايج، هادشي كامل غنشدو غنمشي نديه نحرقو. تاتي المشكه بغيتي كدير الروايح، هي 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 على الريحة. طورات السيدة جاية من الجبل، قالت لك حتى هي ولات باغا تشفر ليا الحوايج وباغا تشد ليا خويا وحملت. لا لا لا. هادشي كامل غنشدو لامك، غادي نحرقو لك. الله نوريك انايا علاش قاد يا بيا ولا باك في الدار خانزه اخرى مزيان تبقى الله ما عندها شي ذهب ولا شي حاجة. خصني نزيد نقلب باش نمشي ندي هادشي نحرقو، وديك الساعة نرجع نقلب اشنو دايرة تحت من اشنو خازنه تحت منه. خالتي ما تتسمعيش من الصباح وانا كنغوت عليك. والله يا بنيتي الله ما سمعتكش مع هنايا والطوموبيلات الصداع، ما كاين باس بنيتي. كاينه خالتي غالبه هاد الساعة. اشنو مالك؟ شي حاجة ديال الخير ما كايناش. اشنو عاوتاني يا بنيتي؟ هذا عيسى هذا والله تاعي. بنتي مالها تاهي؟ انا لقاتني غير هزلات، شميت هذيك الريحة ديالها تشهيتها، مشيت رشيت جوج رشات. ما فيها باس. ومشات دابا المريويه وهزات الحوايج ما عرفت فين دارتهم. ولا لا هزات لك الحوايج. هزات لي خالتي كاع الحوايج، ما لقيت حتى شي حاجة في الماريو. ولا هادي تسطات ولا مالها؟ كاع. ولي زعما راه هضرنا معاها ووريناها وردينا لها عقلها وقلت لها الله يرحم لك الوالدين لما بعدي من ديك السيدة، لا حول ولا قوة الا بالله. خالتي انا نجيك دابا من الاخر، انت عزيزه عليا وكنحترمك وديراك فوق راسي، ولكن انا صافي حتى دوك الحوايج ما عاد بداتهم ليا، غنلبس الجلابه اللي بقات عندي فوق كتافي وغنمشي لدار، انا عييت. وميمه اويلي يا بنيتي، لا تقوليهاش يا بنيتي ولا تقوليهاش. لا خالتي غنمشي صافي، هذه هي الاخرى وتقولي واش نجلس وتخليني ياك. انا خالتي ما سخيتش بك، ولكن ولدك وبنتك صافي. تحرم من فعلا. شوفي عصب بنيتي راه ما بقى لا ما والو. عندي غادي خالتي فين تمشي. نصبر، ولدك من نهار اللي عطاني ديك القتلة ما عرف فين زاد مع الطريق، ما عرف فين مشى، ما عرف مع من كاين. هي قالت لي وقالت لي اصلا انا والله ما نمشي من هنا تنطلقك من خويا، انا حالفه. دابا دازت لي الحوايجي خالتي، انا غنمشي لدارنا، خلي هادشي اللي في كرشي تزاد على خير وبخير صافي. تجي ولدك وقول لي طلقني. ها العرب لا على خالتي، وجهي الله لا يرضي عليك خالتي، امي. سمحي لي. ها العرب لا ها خالتي العرب. صافي. تحرم من فعلا. ويلي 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 كل عام قالت لا الجاية لا الجاية غادي تشتت ليا محل وغتخلي على بنات. ويلي ويلي. الله وليده. تبارك الله على السلامة. الله يسلمك. يا وليدي يلا طفات عليك الشمعة حبيبي. علاش الوالدين لاباس؟ وفين زدتي حنيني؟ فين زدتي وخليتيني انا في المشاكل؟ مشيت الوالدة ارتاح شوية مع راسي. ياه انت ترتاح مع راسك وانا وقع وسطنا المشاكل. الوالدة شكون اللي دار لك المشاكل؟ شكون اللي بغى المشاكل اصلا؟ انت اللي بغيتي المشاكل. انا اللي بغيت المشاكل. وشكون اللي بغاها؟ ماشي داتهم اختك اللي بقات تزلل لك على ودنيك تزلل لك على ولديك، ومن يعطيتها نتايا OK دارت ما بغات في الدار. اسمعي الوالدة نقول لك واحد جوج كلمات. هذيك اختي بغات ليا غير الخير. واصلا انا كل ما كنت باغي داكشي اللي قالت لي اختي ما غاديش نديرو. انا اصلا هذيك بنت الناس ما باغيهاش وما عاجبانيش وما لايقاش ليا، وما انا من سامها ما هي من سامي. دابا عاد ما بقاتش لايقة لك، مني جات اختك وعمراتك ووراتك عاد ما بقاش لايقة لك. الوالدة دير لك خاطرك. كنتي داير لي خاطرك، لا ما ديرش لي خاطري. النهار الاول قولها ليا، ما تخلينيش نضيع عليك بنت الناس ونجيبها وكل شيء. دابا هي زادت، هيا كرشها لفمها وهي زادت. مشات الله على راحة. ودابا بنادم يجي يدخل لدارو وهو مرتاح ويجلس وهو مرتاح. الحمد لله سيدي ربي، هذاك هو العيد الكبير عندي انا الوالدة. يا وليدي وانا راه اكفس نهار عندي مني مشات عليا، انا راه كانت هي اللي هزه عليا الحمل وهذا. ودابا شكون وليدي اللي غادي يمد ليا حتى كاس الماء؟ بقيتي تابع خصك، يلاه تبع خصك، يلاه هاي شرشمات لك العش وهي غتشرشم لي حتى انا. الوالدة ما عندنا ما نديرو بهاد الهضرة، الله يرحم الوالدين. جاي عيان وما ناعش وباغي نرتاح، مشات الله يعاوننا ويعاونها الله يسهل عليها. وداكشي اللي في كرشها رانا ما ناكروش، راه النفقة ديالو توصلو حتى لعندو الوالدة. هادشي اللي تساليني. جاتك ساهله، جاتك ساهله والله القسم الا جاتك ساهله. كنت راه هادشي لختك كون راك ما عرفتي شنو درتي. ويني راه بنت الناس ديما كتبقى بنت الناس. يا وليدي او الوالدة طيبتيني قهرتيني، بغيتي خدامه اللي تجمع لك هادشي نجيبها ونخلصها لك. هذا الله الوالدة. ياه جاتك ساهله، خدامه نخلصها. ياه باش تجمع شملك وتجيب مرتك عندك ووليدك يتولد قدام عندك وقدامك في داركم، ما بغيتيهاش. والله يهديكم الله يهديكم الله يهديكم. اجلس هاتي مشات خالتي كاع ما حسيت بك كاع. يا وليدي مالها صوفيا؟ راه كنهضر معاك. طري شي حاجة ياك ما كاين باس. ها واش غنعاود لك واش غنقول لك؟ قولي لي شنو كاين. خرجتي الصباح ما قلتي لي في الغدا، دخلتي دابا ما حسيتش بك حتى دخلتي، جاب الله عاجيس بعدا كاين الطليس، ياك ما كاين باس. شك شاده راسك. وقع شي مشكل كبير. شنو هو؟ الله يجعل بالسلامة. عيط لي القنصليه مني مشيت لعندهم، بالكين عليا عندك عطاوني قالك خروج لا نهائي. كيفاش خروج نهائي؟ لا خروج نهائي؟ نهائي. دخلت امي انا ما بقيتش عارفه ما نقول، انا صافي تحبست ما بقيتش. تفهمت فهميني انا كيفاش خروج نهائي؟ بصموا لي ما بقيتش غنمشي للامارات امي، صافي غنبقى في المغرب. بقيت وعلاش؟ تدعي عليا امي، تدعي عليا تدعي عليا. واش انا عرفت انا علاش؟ واش انا عرفت امي علاش مخليه ذهبي تما، مخليه فلوسي، مخليه حوايجي، مخليه كلشي ديالي تما؟ غنتسطع انا، غنقطع حوايجي ونخرج زرق عليا انا. لا حول ولا قوة الا بالله. ياك ماشي خطيه ولا شي درتي شي حاجة ولا هادي؟ انا ما عرفتش. خدمتي كنتي مزيان. ما عرفتش اش درت، ما فهمتش امي. كنقول لك ما تعيش عليا امي هادشي الشيء، انا ما درت والو. انت معيطين عليا في هاد الصباح، الو الو فلانه اجي، قلت لهم نعم اسيدي، قالوا لا لا حنا تقبلنا ال passeport، ممنوع تدخلي عندنا الامارات. اش درت؟ بنيتي. الله اعلم. انا راه ما دعيت فيك ما والو، والله اللي كيشوف هادشي بنيتي. ذنوب ديك السيده، ذنوب ديك بنت الناس، مني جيتي وتتنهزري فيها، مني جيتي وتتعمري فيها، مني جيتي وتديرها بحال شي حيوان. اييه هذا هو كلام المعقول. ذنوب ديك بنت الناس كما تدين تدان. اييه بنيتي، والله يا بنيتي ما كاين اللي وقف ليك الا ذنوب ديك بنت الناس اللي صيفتيها بدموعها، صيفتيها ما هي من وراي ما هي من قدامها. يا امي ما تزيديش تكملي عليا، انا علم بيا الله، ما تزيديش تكملي عليا. الحقيقة هي هذه، والله يا بنيتي ما سبدك منها الا ذنوب ديك بنت الناس. كنا باركين هانيين عايشين بخير، ما كاين حتى مشكل. عاد دخلتي تي اختي، دخلتي سوسة، انت صيفتيها ها هما صيفتها سالينا. فرحتي دابا؟ ماشي فرحت ليك، انا كنوريك، انا كنوريك باش تتعاملي مع الناس زوين، باش تقدري الانسان. مستواي ماشي مستواهم، مستوى خويا ماشي مستواها. صافي امي اللي لا. فيك يكفيني. لا صافي راه اللي فيك هذيك صافي، فيك دابا تسنتي لعظامك راه بقيت. المهم شي فلوسي مشاو دابا مشاو. شوفي اللي تعاوديها. علاش درت يا ربي؟ تسمع لي، قول لك الدريه تسمع لي امي.